بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. تنزيل الملفات من موقع مشاركة الملفات 4shared ببساطة هو بيعمل كالآتي. بعد تتبع الرابط رح نوصل لمحتوى الرابط. أول شيء بنطلع عليه هو طبيعة الملف. ثاني شيء بنتأكد من خلو الملف من أي ملفات مشبوهة. البداية راح يعطيني هون إشعار إنه هذا الملف خالي من الفيروسات. حال كان الملف فيه خلل أو فيه فيروس أو فيه شبهات عليه، حيتم الحجر عليه ويعطيني الرسالة هاي بأنه هذا الرابط تم الحجر عليه نتيجة وجود فيروس فيه. هلا من ضمن الملفات اللي بقدر انزلها من موقع 4shared الملفات الصوتية والمرئية، وفي كمان ما انزلها اصلا، يعني في خاصية المشاهدة المباشرة للصوت وللصورة. هلا بنرجع لقضية التنزيل. ببساطة بنضغط على ايقونة التنزيل. هلا حيعطينا وقت تنازلي لبداية التنزيل. ما بنصح عمل أكثر من تنزيل بشكل مباشر، يعني الانتظار بين كل تنزيل وتنزيل على الأقل مدة 3 ل 5 دقائق. والسبب إنه إذا يعني استمر التنزيل من نفس الموقع بيتم إطالة فترة الانتظار. ببساطة هلا بنضغط على تنزيل هذا الملف. في حال وجود أي استفسارات أو أسئلة برجاء تركها في التعليقات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.